أين عائلة الأيتام الأخرى؟ جزاكم الله خير، الله يرحم أمواتكم. اللهم صل على محمد. هاي تمرات تمرات، خذ لك بعد كيس بثواب السيد الشهيد سيد محمد صدر.